طابت أوقاتكم يا أخوان. عمرك تساءلت كيف يطلق الصاروخ للفضاء؟ وليش نرسله أصلا؟ بداية خلونا نتفق على أن الإنسان فضولي بطبعه، فلم يكتفي بدراسة ما يحدث على كوكبه فقط، لكن حب يشوف كيف يعمل الكون من حوله أيضا. والسبب الآخر لإطلاق الصواريخ هو إرسال الأقمار الاصطناعية اللي تمدنا بالمعلومات المختلفة زي النافيجيشن مثلا. الفضاء ليس بعيد عن الأرض، فهو يبعد 100 كيلو متر، يعني راح تستغرق ساعة واحدة فقط على السيارة للذهاب للفضاء، لكن طبعا بشكل أفقي. فحتى تجتاز الصواريخ مشكلة الجاذبية تحتاج لقوة دفع كافية ترفعها إلى الأعلى. تخيل معي أن أحدهم واقف على لوح تزلج وكان معه مثلا طفاية حريق، وضغط الزناد سيندفع للأمام، فلكل فعل ردة فعل مساوية له بالمقدار ومعاكسة له بالاتجاه، صح؟ وبهذا المبدأ تماما تقلع الصواريخ، لكن طبعا بدل طفاية الحريق تستخدم وقود الهيدروجين المسال اللي قادر على توليد فوق 6000 كيلو نيوتن. هذه القوة يا صاحبي تعادل وزن 634 كوريلا، وفوقهم واحدة يرس. مع ذلك الصاروخ لا يزال ثقيل للصعود للأعلى، عشان كذا يتفكك لأكثر من مرحلة عشان يخف وزنه أثناء الصعود. وعند خروج المرحلة الأخيرة وهو القمر الاصطناعي من الغلاف الجوي، يدور حول الأرض مستفيدا من الجاذبية الأرضية لقربه للكوكب، وبما أن احتكاك الهواء شبه منعدم بالفضاء سيستمر بالدوران إلى أن يقضي الله أمرا كان مفعولا. إرسال الصواريخ للفضاء ما هو صعب مقارنة مع إرسال مكوك يحمل 7 أشخاص. تكمن الصعوبة برحلة العودة للأرض، فبعد انتهاء مهمة الرواد من أعمال صيانة الأقمار الاصطناعية مثلا، يدخل المكوك الغلاف الجوي بسرعة فوق 27 ألف كيلومتر بالساعة. هذه السرعة العالية جدا قادرة على إذابة أقوى المعادن بسبب احتكاك الهواء، فدرجة الحرارة ممكن تصل إلى فوق 1600 درجة مئوية. وعشان كذا تستخدم ناسا مواد خاصة جدا لحماية جسم المكوك من الاشتعال. هذه المواد قادرة على تحمل فوق 2000 درجة مئوية. وتذكر يا صاحبي أن المكوك يرجع للأرض بدون محرك، معتمدا فقط على توفيق الله ثم الجاذبية الأرضية. يعني تقدر تقول أنه يرجع على هيئة أسوأ طائرة صنعها البشر. ونجي لأصعب جزء بالرحلة وهي الهبوط. يهبط المكوك على مدرج كينيدي في فلوريدا. طول هذا المدرج فوق 4.5 كيلو متر فقط، فحتى يكبح المكوك جماح سرعته المهولة يقوم بمناورة حلزونية تسمى هيدنج ألاينمنت كون. الجدير بالذكر أن ناسا أوقفت إطلاق المواكيك المكو أتوقع مكوكات باعتبار أن جمع المؤنث السالم هو أوسع الجموع باللغة. عموما توقف البرنامج لعدة أسباب، منها اكتمال بناء محطة الفضاء العالمية وخطورة المهام خصوصا بعد كارثتي تشالنجر كولومبيا، وأخيرا تكلفة إطلاق المكوك. فمكوك زي انديفر مثلا كلفه 1.7 مليار دولار. تدري كم كوريلا ممكن تجيب هالمبلغ؟